طيب احنا we need to determine the power dissipated by each resistor in the circuit and their power provided by the source. Okay, بعدين we need to check that the power supplied by the source is equal to the sum of all dissipated powers in the resistors. طيب احنا عشان نحل هذه المسألة محتاجين نجيب الباور في الريزستور. كيف نجيب الباور في الريزستور؟ هنستخدم I square R. الريزستور values given، فاحنا محتاجين نجيب ال I current through each resistor. عشان نسوي كده هنستخدم mesh analysis. okay. أول خطوة نحدد اللوب currents، هذا I1، هذا اللوب، هذا I2 second loop، هذا I3 third loop. اوكي طيب نبدأ نكتب equations. نبدأ من I1. اوكي هنروح KVL through this loop. هنا 150 ohm resistance، هذه ما في أي adjacent mesh، هي بس في اللوب بتاعت I1، ما في لوب هنا بهذه الجهة. عشان كده هنضرب 150 I1 عشان نجيب هذا الفولتج. اوكي فنكتب 150 I1 plus. طيب هنا هذا فولتج سورس قيمته كم؟ 6 فولت، واحنا جايين من البوزيتيف لحد النيجاتيف، بالتالي واحنا لافين اللوب قابلنا البوزيتيف اول، بالتالي هو هيكون بلس 6. طيب next plus هذا resistance 100 ohm، هي واقعة بين 2 loops، بين I1 و I3، فبالتالي هتكون احنا لانه هنا قاعدين نروح في اللوب of I1 لازم نبدأ ب I1، هتكون 100 I1 minus I3، 100 I1 minus I3. اوكي خلاص اللوب خلصت، كل ال elements 1 2 3 equal 0. طيب نروح ل I2 هنا، نبدأ من هنا. هذه ال 60 ohm هي واقعة بين I2 و I3، واحنا قاعدين نروح loop of I2، هنبدأ ب I2، هنقول 60 I2 minus I3، 60 I2 minus I3. طيب هنا next element هذا voltage source، واحنا لافين اللوب هذا الاتجاه، بالتالي احنا هيقابلنا اول حاجة الماينس، فهنا هيكون minus 6 طيب plus هنا هنروح اللوب next element هو 80 ohm resistor اللي هي R5. هنا ما في adjacent loop، ما في لوب بهذه الجهة، بس اللوب I2، فبالتالي هيكون زي ال 150 ohm، هيكون بس 80 I2 equal 0. طيب الحين نروح ل I3، هذه اللوب، نبدأ من هنا من 20 ohm، ما في أي لوب تاني، فهتكون 20 I3 plus هذه ال 100 توقع بين I3 و I1، هالمرة احنا على I3 هنبدأ ب I3، تكون نفس هذه بس هيكون I 100 I3 minus I1، عكس هذه I1 minus I3، هذه I3 minus I1. طيب plus الفاينل element هو 60 ohm واقع بين I3 و I2، هتكون احنا لأنه في لوب I3 هنبدأ ب I3، تكون 60 I3 minus I2، 60 I3 minus I2. طيب
هذه 3 equations ممكن نحلهم. هم 3 equations 3 unknowns، فبالتالي بكل بساطة ممكن نحلهم عن طريق الكالكوليتر أو عن طريق كريمرز رول أو أي طريقة. خلينا نفككهم ونحلهم على الحاسبة. فنبدأ من هنا. فعندنا 150 plus 100 250 I1. هنا ما في I2 فبالتالي حنحط 0 I2. بالنسبة ل I3 في كم؟ minus 100 هذه 6 حنوديها الناحية الثانية، هتكون minus 6 equal minus 6. طيب هذه نجي second equation. هنا I1 0 ما في I1، هنحط 0 I1 plus 60 I2 plus 80 I2 يعني 140 I2. I3 كم؟ minus 60 I3 equals نفس الفكرة. هذه 6 هذه الماينس 6 هنوديها الجهة الثانية بعكس الإشارة، هتكون equal 6. طيب third equation. هنا I1 هو كم؟ minus 100 I1 minus I2 كم؟ 60 minus 60 I2 plus and هنا 20 100 120 plus 60 180 I3 equals 0. اوكي، هذه 3 equations 3 unknown ممكن نحلهم simultaneously على الحاسبة. اوكي، ده عن حاسبة او عن طريق كريمرز رول اذا حابين نحلهم باليد. فالحلول حتكون I1 equals 0.0234 ampere. Okay, I2 equals 0.0435 ampere. I3 equals 0.0015 ampere. طيب كده لسه ما خلصنا، حسبنا اللوب كارنت، باقي نحسب الكارنت through the resistor. اوكي، نرجع هنا للمسألة. عندنا كم ريزستور؟ 5 R1 R3 R2 هذه R4 هذه R5. اوكي، نبدأ ب R1. R1 هي واقعة بين، وهي بس one loop اللي هي I1 صح؟ الكرنت ماشي كده، هذا I1، بالتالي الكرنت through R1 هو نفسه I1. اوكي، IR1 هو I1. IR1 equal I1. طيب IR2 ايش يساوي؟ R2 هذه هي واقعة بين I1 و I2، فهتكون يا I1 minus I2 أو I2 minus I1. شوف مين الأكبر حسب الأكبر. أكبر هو I2، فهتكون I2 minus I1. خلينا نكتبها هنا. IR1 يساوي I1
IR2 يساوي I2 minus I1 IR3 IR4 IR5. طيب نرجع لفوق عشان نحسب IR3. هذه R3 IR3 هو نفسه I3 لأنه ما في لوب تاني غير هذه اللوب. هذا I3. طيب IR4 هذه هي بين I3 و I2. مين أكبر؟ I2. فهي I2 minus I3. طيب IR5 هي واقعة في لوب I2 بس ما في لوب تاني، بالتالي IR5 عبارة عن I2. اوكي طيب ممكن نحسبهم. إذن IR1 بتساوي كم؟ 0.0234. هذه I2 minus I1 يعني 9. ممكن نحسبها على حسب. Zero point 0435 minus 55. 0.0435 minus 0.0201. هذه I3 جاهزة، هي 0.0015. هذه كمان جاهزة I2 0.0435 0.0. هذه I2 minus I3 يعني 0.04 0.0442. اوكي طيب حسبنا IR1 IR2 IR3. الحين نسوي I square R. فال P power through R1 يساوي I1 square R1 اللي هي 0.0234 square times 150. PR2 تساوي I2 square R2
هي 0.0201 square times 100. PR3 يساوي I3 square R3 يساوي 0.0015 square times 20. PR4 يساوي I4 IR4 squared R4 يساوي كم؟ 0.042 squared times 60. أخيرا PR5 تساوي IR5 squared R5 تساوي 0.0435 squared times 8. اوكي كده بنحسب الباور through the resistors. طيب نرجع للسؤال. قال لك check that the power supplied by the source is equal to the sum of all power dissipated by resistors. طيب sum of all powers هذه نجمع كل الباورز. كيف نحسب الباور supplied by the source؟ كيف نحسب هذا؟ عشان نحسب الباور by the source في source لازم نحسب أول حاجة وين السورس؟ source هو هذا 6 volts battery صح؟ طيب نحسب الباور by the source لازم نجيب ال V source اللي هي موجودة 6 فولت times I source. كم I source؟ احنا لازم نحسب I source هو هذا الكرنت اللي طالع من السورس I source. اوكي فهذا الكرنت عن طريق I1 I2 I3 ممكن نجيبه وهذا الكرنت واقع بين 2 loops I2 I1 صح بس هيكون I2 minus I1 أو I1 minus I2 بس مين أكبر I2 بالتالي هذا ال I source عبارة عن I2 minus I1. اوكي إذن I source IS equals I2 minus I1 يعني 0.0435 minus 0.0234 0.0234 اللي هو 0.02 1 صح ايوه 201 اوكي امبير. فالبي سورس يساوي في سورس اي سورس اللي هي كم 6 times 0.0201
1. يعني تقريبا 6/5 أو 0.12. تقريبا. فهذه الباور هذه وات. هذه الباور إذا جمعنا PR1 plus PR2 plus PR3 plus PR4 plus PR5 مفروض تعطينا PS. هذا اللي قال في السؤال، قال لك check that the sum of all the powers is equal to the power supplied by the source. صح؟ مفروض لما جمعنا sum of all powers dissipated in the resistors يعطينا power supplied by the source. فإحنا حسبنا power supplied by each resistor هذه power supplied by the source almost. فإذا جمعناهم مفروض تعطينا نفس النتيجة. خليكم جمعوهم وتشوفوا. أوكي. فهي المسألة بسيطة يعني. إذا إحنا حسبنا المش currents ممكن من هذول I1 I2 I3 ممكن يجيب أي current في الدائرة. عايزين I source ولا عايزين IR1 ولا IR3 ولا IR5. أي current هنا ممكن يجيبه عن طريق I1 I2 I3. أوكي. فأول خطوة نحسب I1 I2 I3 طريق مش analysis. بعدين نطلع current through each resistor. بعدين نحسب power through I square R. بعدين نحسب source power through VI power through source V source I source. أوكي. بس يعني